الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله الطاهرين، تعقيبا لما تعرض إليه صاحب العروة على الله مقامه في المسألة الثامنة. إذا وقعت نجاسة كقطرة من البول مثلا على الدم الأقل بحيث لم تتعدى عنه إلى المحل الطاهر ولم يصل إلى الثوب أيضا، هل يبقى العفو أم لا؟ إشكال، فلا يترك الاحتياط. إذن السيد على الله مقامه صاحب العروة تعرض إلى 3 إشكالات. الإشكال الأول على أنه في تنجس الدم بالنجاسة البولية، ووجهة الإشكال هو في الأول صدق الصلاة عند وقوع النجاسة على الدم. الإشكال الثاني كيف يتم التنجس في ظرف وقوع البول على الدم مع أن النجاسة في الجميع واحدة. عندنا أيضا الإشكال الثالث مما يعفى عنه ما تتم فيه الصلاة من الملابس كالقلنسوة والعرقشين والتكة والجورب والنعل والخاتم والخلخال ونحوها، بشرط أن لا يكون من الميتة ولا من أجزاء نجس العين كالكلب وأخويه، والمناط عدم إمكان الستر بلا علاج، فإن تعمم أو تحزم بمثل الدسمال المنديل مما لا يستر العورة بلا علاج لكن يمكن الستر به بشده بحبل. فإذا محور كلامنا في الإشكال الثالث، وهو أنه لو قدر أن ما يرد عليه من النجاسات الذي هي تواردت على النجاسة دم فيما يقابل بول ووقع عليه أي على الدم، ولكن هذا الدم لم يتعدى وإنما بمحوره قائم على موضوعه، لم يسري من مقام ما وقعت عليه القطرة من البول إلى البدن أو إلى الثوب أيضا. فعلى هذا المعنى هل أنه يا ترى من صلى بهذه الصلاة تكون صحيحة أو تكون باطلة؟ فهنا وقع البحث في ناحية صحة الصلاة وعدم صحة الصلاة. إذن علينا بمراجعة ما تفضل به صاحب الجواهر أعلى الله مقامه في موضوع ما يستفاد من هذه الروايات التي بعضها محل خلاف وبعضها مثلا محل تفصيل في ناحية ما يمكن أن نقول أن مورد هذا الحمل هو من النجاسات التي يصدق عليها التنجيس، وأخرى المتنجس، وثالثة بأن هذا التنجيس والمتنجس لا يصدق على موردنا وإنما هو خارج عن ذلك. فعلى ضوء ذلك أصبح لدينا عدة محتملات، فالذي ذهب إليه صاحب الجواهر وهو الذي دعا عليه الإجماع والروايات، ولكن الملاحظ من الأخبار والإجماع في الجملة جعلوا المحمولات مختلفة عن موضوع ما لا تتم الصلاة فيه. إذن هنا مورد كلامنا في أي ناحية؟ وهو ما صدق عليه بالحامل. أنت تحمل على أي عنوان؟ حملك مثل الملابس كالقلنسوة، العرقشين، التكة، الجورب، النعل، الخاتم، الخلخال، هذه موارد. هل أنها من المحمولات؟ وبناء على التفصيل ما بين المحمولات وما بين غير المحمولات، ما بين المحمولات قد أنه ذهب البعض إلى أنه لا مانع من ذلك وتكون الصلاة صحيحة، وبعضها أوردها تحت مظلة ماذا؟ من اللباس، ويصدق عليه من جملة اللباس، فإذا يقع القول بعدم صحة الصلاة. فإذا من فصل بهذا فرق ما بين المحمول وغيره، أو ما لا تتم فيه الصلاة، كمثلا لو أنه جعل منديلا على عورته، هذا ما لا تتم الصلاة فيه، ولكن لو جعلت المنديل على نحو الشد واللف والخياطة أصبح من ضمن ما يصدق عليه ماذا؟ من ضمن لباسه. فإذا هناك فرق بين أخذ المنديل في جعل المنديل على العورة وشدها، ولما شددتها بألفها، تارة شد ما يصدق عليه متمم
من ضمن اللباس وأخرى ما خرج عن ذلك، فهذه موارد لابد أن تنقح. فعلى ضوء ذلك ولذا سار الماتن السيد على الله مقام صاحب العروة إلى جهة الفرق بين المقامين، ما يحمل ما تتم فيه الصلاة وما لا تتم فيه الصلاة. فعلى هذا يمكننا مراجعة الروايات الآتية. أولا موثقة زرارة عن أحدهما: كل ما كان لا تجوز فيه الصلاة وحده فلا بأس. كل ما كان لا تجوز الصلاة فيه وحده فلا بأس بأن يكون عليه الشيء مثل القلنسوة والتكة والجورب. إذن القلنسوة والتكة والجورب هي ماذا؟ خارجة عن حد اللباس، لم تكن من ضمن دائرة اللباس، فإذا لو وقعت عليها النجاسة لا يصدق عليها أنها من ضمن اللباس، فإذا يمكن أن نصح الصلاة بهذا. عندنا الثالث من الرواية وهي أيضا من الموثقة لزرارة، قال: قلت لأبي عبد الله إن قلنسوتي وقعت في بول فأخذتها فوضعتها على رأسي ثم صليت، فقال: لا بأس. إذن هذه القلنسوة الذي هي وقعت على البول وأنت أخذتها من الأرض الذي وقع عليها بول ثم جعلتها على رأسك وصليت، فيا ترى أنها مما يصدق عليه لباس أو أنه خارج عن اللباس؟ يقول: وإنما ذلك من ضمن المحمولات، وإذا كان من ضمن المحمولات إذن لا يصدق عليها من جملة اللباس. إذن هذا أيضا مما يستدل على أن هناك فرق بين المحمول وبين غيره. عندنا الثالث مرسلة عمار عن أبي عبد الله: فالرجل يصلي في الخف الذي أصابه القذر، فقال: إن كان مما لا تتم فيه الصلاة فلا بأس. إذن أرجع الأمر إلى ما لا تتم فيه الصلاة، فمثل الخف الذي أصابه القذر وهي النجاسة، ماذا قال الإمام؟ إذا كان مما لا تتم فيه الصلاة ليس جزءا ليس مقوما في ناحية اللباس، إذن خرج موضوعا. فإذا أنت ماذا مثلت؟ بمثل الخف. الخف ما خرج عن ذلك ليس من ضمن اللباس، فإذا هو ما صدق عليه خارج محمولا مما إذا كان ما لا تتم الصلاة فيه. عندنا الرابع مرسل عبد الله بن سنان عنه عليه السلام: أيضا كل ما كان على الإنسان أو مع كل ما كان على الإنسان أو معه أي مصاحبا مما لا تجوز الصلاة فيه وحده فلا بأس. إذن الإمام فصل في ناحية ما كان على الإنسان أو ما كان مصاحبا أي معه مما لا تجوز الصلاة فيه وحده. إذا كان مما يكون مقوما فلا تصح الصلاة فيه، وأما إذا كان خارجا عن كونه مقوما فلا بأس. وهذا ما أشار إليه في قوله عليه السلام: فلا بأس أن يصلي فيه وإن كان فيه قذر، حتى لو كان قذر. مثال ذلك القلنسوة، التكة، الكمرة، النعل، الخفين، كل هذه المصاديق مما خرجت عن كونها من مصاديق اللباس، وإنما هي ماذا؟ من المحمولات. وإذا كانت من المحمولات إذن هي ليست مقومة في ضمن اللباس حتى يقال أنه من جملة اللباس حتى يصدق عليه بطلان، وإنما خارج عن ذلك. هذه أيضا المسألة الرابعة. عندنا المسألة يعني الرواية الأخرى مرسلة ابن أبي البلاد. ماذا أشار؟ قال: لا بأس بالصلاة في الشيء الذي لا تجوز الصلاة وحده يصيبه القذر في مثل القنسوة والتكة والجورب. إذن هذه الرواية وهي المرسلة بقوله عليه السلام: لا بأس بالصلاة في الشيء الذي لا تجوز الصلاة وحده. إذن الصلاة التي تكون قائمة على اللباس وما كان مقوما في ناحية الصلاة عندما يلبس يكون من ضمن لباسه، هذا مما يجب بطلان صلاة. ولكن إذا خرج عن ذلك مثل التكة أو مثل القلنسوة أو مثل الجورب، هذه كلها خارجة عن طبيعة اللباس. وإذا خرج عن ذلك إذا أصابها القذر فلا بأس.
هذه أطروحة طرحناها أمامكم في ناحية الروايات التي تناولت بالنظر إلى المفارقة بين ما كان من ضمن لباسه وما كان من ضمن ما يصدق عليه لباسا وما كان خارجا عن اللباس، فتكون دلالة مثل هذه الروايات التي طرحناها مصنفة بين ما لا تتم الصلاة فيه وبين المحمولات التي لا تتم الصلاة فيه من حيث اللباس، فإذا تكون الصلاة باطلة، ولكن إذا كانت من ضمن المحمولات فتكون الصلاة صحيحة. وبين المحمولات فإن مثل موثق الزرارة الأولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة ناظرة إلى المحمولات، وإذا كانت ناظرة إلى المحمولات إذن يمكن الحكم عليها بصحة الصلاة. كل ما صدق عليه حملا يعبر عنه ماذا؟ أنه خارج عن حقيقة اللباس، فإذا تكون الصلاة صحيحة حتى لو كانت نجسة كالقلنسوة كما يعبر عنها بالقحفية الذي يصطلح عليه عند البعض، أو مثلا عرقشين. هذه أمور يعبر عنها ماذا؟ بصدق ما خرج عن اللباس. كل ما كان مقوما لللباس يعني من ضمن لباسك عرفا حقيقة إلى غير ذلك. نعم ربما يقول قائل إن الاختلاف في ناحية اللباس عند البعض يختلف عند بعض آخر، بعض يرى ضمن اللباس، بعض ما كان خارجا عن اللباس. إذن هنا في بعض الحالات يختلف حال اللباس ماذا عند العرف الذي ينظر إليه من ضمن اللباس ماذا؟ نظير مثلا في بعض المناطق كالأفغان مثلا، الأفغان تارة أنه ينظر إلى ما يتستر به وأخرى إلى ما يجعله لباسا له، فإذا هناك فرق في بعض الموارد أنه ينظر إليه كتستر شيء وأخرى ما يحمله شيء. إذن أصبح نظرتي لهذا اللباس بحيثيتين، حيثية اللباس وحيثية التستر، حيثية الحمل. فإذا أصبح لدينا هناك مفارقة ما بين حقيقة اللباس ما صدق عليه لباسا ولكن بحسب عرفهم العرف العام عندهم، وأخرى لا ينظرون إليها ليس لباس وإنما هو في النتيجة ماذا؟ خارج عن اللباس. فإذا أصبح نظر إلى اللباس بحيثيتين، حيثية ما يصدق عليه لباس وحيثية ما يكون خارجا عن اللباس، كما بينا بالنسبة إلى بعض المناطق في أفغانستان عندهم نظرة أولى ونظرة ثانية. بعض المناطق يلبسون مثلا حالة شوف أنه في النتيجة هو النظر الفرو أو مثلا ما خرج عن الفرو إلى غير ذلك هو لباس له، ولكن بالنظر إلى آخر يقول أنه محمولات. فإذا هناك نظرة تختلف عن النظرة الأخرى، فعندئذ نكون نظرتنا لكل منهما على نحو الغلبة، يعني غلبتنا لأي حال من الأحوال. للأفغاني لما ينظر إلى اللباس يقول هذا ليس لباس وإنما تستر. نظرة أخرى للأفغاني في ناحية نظرته يقول هذا لا لباس. فنحن إذا أصبح اختلاف عندنا بين ما صدق عليه اللباس وما خرج عن اللباس أين نتوجه؟ إلى الغلبة. الغلبة عندهم ماذا؟ الغلبة هي المحور، مو أنه الصدق ما كان لباسا بالمفهوم العام، وإنما للغلبة فيما يتناولون حوله ماذا يصدق عندهم، هل هذا لباس أو ليس لباس. إذن هناك فرق. فتكون هذه الروايات التي طرحناها وتفرق بين ما كانت حاملة أي حمل للشيء كالجراب كالقلنسوة كالتكة وما شاكل كالمنديل، كل هذه الأمور هي من المحمولات. فإذا كانت من المحمولات إذا وقع عليها نجاسة فلا توجب فساد الصلاة، ولكن بالنظر إلى الطرف الآخر ينظر إليها أنها هي مؤثرة. نظير المنديل تنظر إلى المنديل بحيثيتين، حيثية أولى تنظر إلى المنديل بما هو ليس مقوما للصلاة وليس لباسا ولا يصدق من ضمن اللباس، ولكن إذا جعلت هذا المنديل على عورتك تارة تحمله هذا المنديل فيكون خارجا حمل، وأخرى لا مقوما أي من ضمن اللباس. فإذا نظرت إليه بحيثية حمل
فلا تكون الصلاة باطلة. ولكن إذا نظرت إلى هذا الشيء من ضمن التستر، من ضمن يعني شددته، لففته، خيطته إلى غير ذلك، فإذا أصبح هذا المنديل بحيثيتين: حيثية كونه مقوما لباسا، وأخرى خارج عن اللباس، فلا يكون إذن موجبا للفساد. فتكون دلالة الروايات مصنفة بين ما لا تتم الصلاة فيه وبين المحمولات. فإن مثل موثق الزرارة والثانية وكذا في مرسلة عبد الله بن سنان، كل هذه الروايات ناظر إلى المحمولات. كما أن مرسل عمار ومرسل ابن أبي البلاد أيضا يتجهان إلى ما لا تتم فيه الصلاة. كما أن أخذ الروايات على شكل اندماجي بين ما لا تتم الصلاة بين المحمولات، كما تدل عليه مرسلة ابن أبي البلاد. وإنما تدل عليه مجموع روايات في بيان المتنجس، تارة لكون المتنجس ينجس، وأخرى لكون المتنجس متنجسا. عندنا مسألة أخرى لا بد أن ننبه القارئ نحو هذه الموضوعات. ماذا؟ عندنا الروايات في ناحية قراءتنا الأولى شيء، قراءتنا الثانية شيء آخر، قراءتنا الثالثة دمجا أي جمعا. فلما نأخذ بلسان جمعي فيما بين الروايات، إذن أصبح لدينا أن هناك ماذا؟ تداخل في المفاهيم بين ما تحمل وبين ما لا تحمل. إذن إذا أصبحت الروايات بين ما تحمل أو ما لا تحمل، كما بينا في الرواية لمرسلة ابن أبي البلاد، قال لا بأس بالصلاة لا بأس بالصلاة في الشيء الذي لا تجوز الصلاة فيه وحده يصيبه القذر مثل القلنسوة والتكة والجراب. إذن هذه الرواية يمكن تحمل بحملين: حمل ناظر إلى الحمل يعني أنها من المحمولات، ونظرة أخرى ناظرة إلى أنها مقومة أي داخلة. إذا قرأنا في مرسلة ابن أبي البلاد بقراءتين، قراءة التداخل وقراءة التفريق، إذا نقرأ بقراءة التداخل، إذا أصبح النظر ماذا؟ من جعل مثل قلنسوة تكة إلى غير ذلك أنها من ضمن لباسه، فتكون الصلاة باطلة. ولكن إذا أخذناها على نحو المحمولات تكون صحيحة. فإذا أصبح لدينا القراءة ناظرة إلى ناحية الحيثية التعليلية أو إلى الحيثية التقييدية، كما يمكن أن ننظر إليها بهذا المنظار. وعلى ضوء ما طرحناه من الروايات بين جمع وبين تفريق، بين دعم وبين ما لا يكون دعما، كما تدل عليه مرسلة أبي البلاد، وإنما تدل عليه مجموع الروايات في بيان المتنجس، تارة لكون المتنجس ينجس. أو نرجع الروايات إلى حيثيتين: حيثية أن المتنجس ينجس، حيثية أخرى أن المتنجس لا ينجس. إذن هذه حيثية أخرى. فإذا نفرق أيضا في الروايات بقراءتين: قراءة أن المتنجس ينجس فنحكم على كل ما صدق عليه، مثل القحفية الذي تقع على الأرض ثم بعد ذلك أجعلها على أرضي أو على البول، أجعلها على رأسي، فلما جعلته على رأسي ماذا حكمت؟ قال الإمام لا بأس. بقراءة لا بأس إذا محمولات، وأخرى فيه البأس إذا جعلتها أنها ناظرة إلى أن المتنجس ينجس، فتكون الصلاة إذن باطلة. فإذا أصبح لدينا القراءة إما بقراءة التنجيس مع المتنجس، وحكمنا على أن المتنجس ينجس نحكم بما ببطلان الصلاة، وأخرى ننظر إلى أن المتنجس لا ينجس فنقول بما ببطلان الصلاة. هذه أيضا من الأمور التي لا بد من التمييز بين موارد الروايات، أن المتنجس ينجس أو أن المتنجس لا ينجس. كما في قوله إن قلنسوتي وقعت في البول، قلنسوتي وقعت في البول فأخذتها فوضعتها على رأسي ثم صليت، فقال الإمام ماذا؟ لا بأس. إذن هذه القحفية وهذا القلنسوة التي وقعت على البول ووضعتها على رأسي وصليت والإمام يقول لا بأس،
أرجع المرة إلى الأمر الذي يبتني عليه البناء. ماذا؟ أن المتنجس ينجس. إذا كان المتنجس لا ينجس إذا الصلاة صحيحة، أو أنه من مقام أن هذا من المحمولات، وإذا كان من المحمولات بناء على المحمولات إذا الصلاة أيضا تكون صحيحة. فإذا أصبح لدينا جامع ما بين المتنجس لا ينجس وبين المحمولات، والصلاة إذا صحيحة. فالرواية إذا تطابق المتنجس لا ينجس، وأيضا ناظرة إلى مورد آخر المحمولات، والمحمولات أيضا لا يحكم عليها ببطلان الصلاة. فأخذتها فوضعتها على رأسي ثم صليت. فقال عليه السلام: لا بأس، فإنه على المختار عدم منجسية المتنجس. أما الذين اختاروا أن المتنجس لا ينجس، إذن وضع هذه القحفية أو هذه القلنسوة على رأسه والمتنجس لا ينجس، إذن صلاته صحيحة. أو بناء على أن هذا من المحمولات فتكون أيضا الصلاة صحيحة. وإنما الاعتبار على منجسية المتنجس بعين النجس، بحيث تعلم بأنها وقعت هذه العرقشين أو هذه القحفية أو ما يعبر عنها بالقلنسوة وقعت على البول، ولكن يا ترى أن هذا الذي وقعت من القلنسوة على البول أصابت البول وأصابت الرأس، وأخرى لا أصابت الرأس دون أصابت القلنسوة ولم تصب الرأس. فإذا هناك انفكاك ما بين الموضوعين، فلم يتعدى النجاسة من هذه القلنسوة إلى رأسه، فإذا هناك فصل ما بين الموضوعين. ويكون الحكم إذن بالعفو من حيث ما لا تتم به الصلاة، أو لكون المحمولات أيضا أن المحمولات لا يحكم عليها بالبطلان، كما في ما يختاره القائل، كما على من يختار عدم الاندماجية. إذن هنا المسألة في الروايات أن تقرأ بقراءتين: قراءة الحمل وقراءة الناظر علما إلى عدم الحمل، ما لا تتم وما لا تتم، أو قراءة التنجيس أو عدم التنجيس. هذه ملخص ما طرحناه في مفاد هذه الروايات وكيفية إمكان جمعها أو تفريقها. عندنا بعد ذلك تعرض السيد على مقامه، قال: بشرط أن لا يكون من الميتة، وهذا ما يأتي بيانه إن شاء الله.